اهلا اهلا، اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد و vlog جديد. طبعا حيل حيل مشتاقة لكم، واليوم الفيديو مالت عن الحفاف. فطلعت حفاة عام وهنا طلبنا الكيكة. طبعا كان الكيكة كلش طيبة، وراح اخلي لكم الحساب مالت البنية، وحسيت شكلها كلش حلو فحبيت. وهنا همين رحنا بالليل، صار الليل ورحنا المطعم دارك. طبعا كان الاكل كلش حلو، كانت الاجواء حلوة. وهنا من بعد ما كملنا عشاء طبعا غيرنا المكان ودخلنا جوا، فهنا كان اكثر هدوء. وهنا همين هسه راح يجيبوا الكيكة. تعبنا واجتهدنا وعلى القمة صعدنا، سهرنا هالليالي رفعنا راس اهلنا، كل واحد طموحه فوق يعلي روحه، نجحنا ونحمد الله ما ضيع تعبنا. الفضل الله والدعاء الوالدين، النتائج هونت. بارك فيك. ان شاء الله والنجاح. الله ينجح لك كل حد. ان شاء الله يا رب. والنجاح لكم يا رب. كل سنة تحتفلون بها بمطعم دارك ان شاء الله. رحم الله والديك. الله يحفظها ويخليها رحم لك الله ان شاء الله. والديك حبيبي. موفقين مريومه الورد، موفقين حبيبتي. ها ها ها. خلص الفيديو مالتنا. اذا كنتوا حبيتوا الفيديو خلولي like واشتركوا بالقناة. احبكم كلش هواي و bye bye.